ودود الله المصطفى خاد للخوى كما خاد لي بشرا خوى الأمن والصفوى ودود الله المصطفى خاد للخوى كما خاد لي بشرا خوى الأمن والصفوى ودادي لمن بالمصطفى بين الهدى وللمصطفى منقوب به لي مع الغزوى وقاني إلهي بن نبي الهدى محن ولست ألاقي من نهى قلبه سروا ودوه إبا الشيطان ندر ما فتن لدى الله مكتوب دواما ولا غروا وجوه الإدى ترا إلى خير ينسنا ولم ينقني من يخسد القرب واللغوى لينخاد ممن بالذي رمته منا كتاب عزيز ذاب بدر لدن غنا لينخاد ممن بالذي رمته منا كتاب عزيز ذاب بدر لدن غنا يبشرني باق هناجي وحده بذكر حكيم جاء به مرسل سنا مع الله مسبي الفي دما روده خبا مكبادة الشيطان والإنس والجنة إلى من له كل يدي قد توجهت مدادي وأقلامي وقد كان لي منا يقود قلوم الغيب بربي معلمي إلى كالكلي فيدا يري لفظ والمغنى شهوري وأقوامي هدت خير طاقة لمن بتوالي في هدى من بها يهنى توسيل أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة والله وابقى كما أغنى هديات ربي قادت الأجر والرضا إلينا كما قد يبى القمر والمغنى وهيت علومنا في هات بلفظ كن ولي قاد ربي غير زيد عن الحسنى نفى مالكي ما سار أني قبل رؤية وسرت له عبدا هديما لذي الأسنى
بداني أن الله لا رب غيره وأن رسول الله إفاق الورى حسنا كتبت وإني شاكر لست صدقا وأني مع ما أن الله إذ غنى كتبت وإني شاكر لست صدقا وأني مع ما أن الله إذ غنى لكل من ضيحني من قبل ولم يتب دنيا وأخرى قبل هداني الهادي بجاه الهادي كما تقبل به جهادي برأني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي برأني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له شكوري على حياتي أبدا حديما فاز بالآيات أشكر شكر الذين شربوا من به وللجنان قربوا قصد حياة لا ترى لغيري مهجزة بانت لأسن خيري يجود للجواد بالجياد وسول لي يكون ذا انقيادي أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة أتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاهي كل من تعظم أني جزى والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا نفعني بالمصطفى المصطفى هلي تسليم أنفع الأنفع دعاء خلامي إلى شكور من سقر للقلق بقى إذا أمن ربي مالكي قليل والخبيب وقد مها أني داعي طبيب برأني من كل عيب ومرض وقاد لي ثقة في كل عرض بريت من عيوب نفسي بالتجاه إلا الذي أبوابه لن ترتجى هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وأذى وجنتي ينقاد مني السلام عن صلاة له بآله وأفضل ملا رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى زنت له أبكار أمضاء لدى من جاء إلو شني وصف القلدا قلبي صفا بكون ربي خلي هبي ولي جعل كشرا قلي وجه لي علاوة الدارين وفيه ما جعلني جارين نفعني بما بدا ومغتبا وكونه لي بمنايا مغتبا فريت بالله الكريم ورسول وحزبه وخص منه خير رسول ربخم جداخ من به الباخ انطبع أذن توجعت إلي فاندبع حكمني الحكيم وهو الحكم ومنه تاتني المنى والحكم يقود للخبير والعليم ما دونه القلوم والتعليم نفى الخبير أن فؤادي جهلا سرت به لبث علم أغلى برأني العليم من ضلال فسرت مقسطا بلا إغلال مع الحكيم ما اخترى كليتي من البلايا أقبلت عديتي إلي أقبلت عدية الكريم وكل ما كنت من الله الأروم آيات منزل الكتاب نزلي وإنني عن العذاب معذلي إذا تلوت آية نلت منا من مالك ممالك قد أمنا تسليم باخ لا يزال أكرما على الذي لي يودي كرما أقوى سلامي الذي لي خادا بدل شيء بردا فانقادا هدية مني إلى خير الورى صلى إليه من أدى وصورا مد يدي لغير من قاد المنى لي بلا أذن وكل أمنا أظن في سفري وقدري مما يغالف الرداء المدري لله في الدارين بالماخيدي بأكبر رضوان ذات عيدي لي غاد بالمختار ربي كلما طلبت مع رضا مسلما هديتي للمصطفى في أبدي بلا أناء أو أذن أو كبدي
من ظن أنه يكون أبدا يديه بالذي كايدمتي بدا نفيت ظنه بأني القديم بما ولا أن مثلي كل خديم فرأوا صلى عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه ديخ الذي ديقني من الغداء عليه تسليم مبيد من على لكل من ديهني من قبل ولم يتب دنيا وأخرى قبل هداني الهادي بجاه الغادي كما تقبل به جهادي وجه ربي بعد عظما ذات الكريم مننا معظما يسوغ لي معاذي بلا انتقاء ولا أذن كماله سير انتهى ساقت لي الباقي قرا بلا انسرام كن فيكون لي يواجه المرام تكريم من ليس له انتهاء ليبي تبتدر اللؤاء بادر لي جود الكريم وكرم باخ ودود لا أفارق الكرم شاء الإله أنني مكرم خل وهيب وبه أكرم رديت عنه وهو أني رادي وكان لي بالأمن في أقرادي واجهني الجميل نعم بجميل ولي سوى مختار للاميل نفى الذي لم يرد لي وسترا سري وحيبي ومبيهات سرا براز من بارزني براز من يبارز الملتخم البارز من براز من بارزني براز من يبارز الملتقم البارز من إذا طلبت من إلهي جلبا وإن صرفت بالإله سلبا لي جاد بالتوحيد ربي الأحد مسجاد لي بخلق والله أحد له مدادي وقلامي في النداء وأبدا لست إلهي مندا ذل الذي يبارز الله الجليل ذل ذليل فوق كل ذليل يا من يرى غير إله ربا وغير أفضل الورى محبا نزأ من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا لنور قد وجهت عند الظلمات مرا كباني الهدى والصدمات مدح رسول الله صلى الله عليه في الآل ومن والاه مدح رسول الله صلى الله عليه في الآل ومن والاه يغني عن الشوف والرماح نعم سجاح نعم ذماه للبحر قد وجهت عند البقر مرقا به قد سرت مثل بقري قبوت أفضل الورى في البر بخير مرك جاد لي ببر خدمني في البر والبحر معا مدعو الذي برا وبحرا جمعا وجالي في البر والبحر المنى من كونه خير الورى ما كمنا إلي في البر وفي البحر أمل خير الورى خير الفتوقات بمل بجلني في البر والبحر امتداح من مدو كبادو وزن سداح هديتي في البر والبحر ثنا على الذي به الأذى أن إنسانا محمد بر وبحر لم يرى فيما مدى نسيره ولا يرى محمد صلى عليه بسلام في آله وصحبه أسد سلام نفى توجه الأذى عن قبلي من يتوجه لأذى يقبلي هبوت كون لا لي في أبدي وكونه لخير كبدي هبوت كون لا لي في أبدي وكونه لي بخير كبدي لي كان ربي ونبي كان لي بما ما خيبي وسر سان لي فرحني كون إلهي الأحد وكون خير الخلق ليس من جاد هداني الله هداية التي هجاء منه أمين الملة محمد وسيلتي لقلي هبي الذي يجعل كسرا قلي أثني على الذي له شكوري وهو تعالى سرمدا مشكوري لله حمدي وشكري على كوني قديم من به يبدي العلا لله حمدي وشكري سرمدا على الذي سعيله قد حمدا أكرمني الكريم والمكرم وبالمكرم أتاني الكرم خير جميع العالمين أحمد حامدنا محمدنا محمد وجالي أمان دون خوفي باهن كواني مجبات الخوف فريت بالله الذي أمنني من كل شيء أبدا بالمنن
علي من الله بالتامين وتهر القلب من التحمين ليقود الله بالماخ نبي ما لا يراه أحد في تنبي يقود للأمين بالأمين ما يسن الأبدان بالتسمين هداني الأمين بالقفي وفزت بالمخلن والمخفي ما توجه الأذى للماخي عنيت أن سيف وأن أرماخي ما توجه الأذى للماخي عنيت أن سيف وأن أرماخي واجهني الشفيع بالتبشير أني قديم النور والبشير ليد من البشير بالشفاء من قدر وجاد بالشفاء أكرمني البشير تبصيرا يدوم وإني القل القبيب والخديم هداني البشير لا أدل وعن سبيل الله لا أدل محمد صلى عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه يقود للمنى بلا أقدار في هذه الدار وتلك الدار حزن الذي مدى لخير صرفا وكوني الخبدا قديما قرفا زان عبادات وزان قدمي صفاء كلي بخير خدمي نويت شكر الله بالذي أباح لي ولي كان بأمن ورباح وجيت ذو توجه للباقي ولي يقود مطلب الصباح نجاني الكريم والمكرم نجاني الشفيع والمكرم يقود للقرآن والقديس ما دونه التفسير والتقديس فاغلي المنزل خير الذكر وكان للباغي بغير مكر تسليم من لي كان بالأغراض وعلى بشير قد مع الأمراض بآله وصحبه والمسلمين والمسلمات نعم خير العالمين شهدت أن الله رب واحد ولي جنابي لا يميل جاحد رفعت أمداغي لأفضل الورى وقاد لي ما منايا الصورى وجه لي ما غاب عن أمثالي باغ كريم جل عن مشالي نفعني النافي نفخا فوقا ولا أوليه من أبى وفاقا بان لي الذي على غير اقتوى وهو سرور سرمدا للمغتبى ناجاني المختار من غير مرا وخيس ما يدي أمود يامرا لي تسليم مقيت رافي ليس يزال بكريم نافي مدلي البائل جزا بقدره منه ومن رسوله بقدره هدية من الإله ورسول توجهت لي ونلت خير رسول توجهت لي المنى بالانتهاء وبردا يسوق لي ما يشتاق من الإله ورسول أقبلا خير شواب من جهات قبلا نجاني المنزل بالكتاب وخص ما يحمي عن الغتاب إذا كتبت أو قرأت قرفا خص منن تداء ذاك الخرفا لي بشارات الخروف ترى ولا توجه إلي الدرى لي المنافع بلا أقدار في دارة الأمن وتلك الدار هدى ونور وردا وبركة فجاءني في مر فقر مدكا واجهني الكريم عام أكششي بأجر ما كتبته لكسسي فجاءني بكون كل قرفي كتبته لي بأجر سرفي دفت كريما جار في الشوال بمهجل القلوم والأموال لغاد يوم الأربعاء الأكرم ما دونه الكرم والتكرم واجاني من جل عن مشالي بما به أعيب عن أمثالي لي قاد الأجر بقدر العظيم سبحان ذي الكرسي والعرش العظيم نجاني الواحد إن الجاحدين بأنني سرت سرور خامدين نجاني الأحد إن المشركين بما هدى منه وبال ملكين الله جل أحد الله الصمد الذي بدر الله الله جل أحد الله الصمد الذي بدر الله ليس بوالد ولم يولد ولم يحتاج لشيء من هداه لم يلم له خطابي ويبيد من جار لي ولم يكن له كفنات هب لي لوجهك الكريم نيتي يا من له بالمصطفى كليتي هب لي لوجهك الكريم نيتي يا من له بالمصطفى كليتي لسول وجهك الكريم يا كريم فيما نويت أجونا لا تريم أنت الذي قات ما أرجوه يا من إليه أنت الوجوه
يذكر ربه الكريم أحمد على سرور وسرور يحمد دم سرور لسرور أحمدا خير كريم ساخي خرق مدا يديه أجر من لغير ربي ما لو خير المنتهى المربي علي أحد أن أكون شاكرا ربي على من زاد المناكرا أزكى سلام خير ربي باخي على نبي قربة السباع جزاء ربي وجزاء المتبع قادرا ليوم منه يتبع رديت الرب وربي رادي أني بلا در ولا أمرادي أكرمني المؤمن بالإيمان عند زور شرك في الزمان سلب القرآن والقلوم من لا يزال واغبا عليما مدلي الباء الكريم البركات كما خماني النكاء المشركات وجه للباء صفاء عن قدر وليس تنخوني أصبح القدر مدلي الباء جزاء برباح ولي كان بالذي لي يباح نزأ لي وليس مني ينزع وإنني به حمار ومفزع يقود لي ولا يقود مني إلا لمن سيت بإذن مني نفعني وبي ينفع الورى ولي يقاد بنبي صورا فزت بكون الله لي وكوني له بجاي خير الكون فزت بكون الله لي وكوني له به بجاي خير الكون وين كل مسلم ومسلمة ولا أله ضرر من ظلما نفى الكريم ضرري ومردي وكان لي في أبد بخردي قلبي قد صفى وجسمي صغيرا ولن أزال صفيا مصغرا ليسوع عردي بلا مرض ولا أذن وقد كباني العرض بين لي تبيين من لا يخفى علي شيء جاد لي بالأخفى وجه للأجر بقدر لازم فيما به أبت من در نسيم أشكر شكر المحبين ما وبنبي لي منا يا جماعة بارك لي في كسرنا والقل بركة بقدر المجلي نويت كوني شاكرا بما أحب لأنه القل الخبيب والعاب على وسيلتي وجاه جنتي محمد خير البرايا جنتي ما لا يهاد من صلاة وسلام ممن به لقاد أفضل الكلام تسليم من ما عنده لا ينفد هذا الذي إلى شناي أحفد هديتي إلى جماد الثانية من المقرم من خبر بهانية من رجب إلى انتهاء ذي الحجة لو علي صلوات حجة نفعني النافع بالمنفوق سابق المقدم المرفوق أزكى سلام من خباني بالمنى على الذي كوني له معك منى للمصطفى وجهت أبكار سنة وبامتداه الأذى عن سنة للمصطفى وجهت أبكار صلاة ما صلاة من بيفاخر الملا هداني الباقي بلا دلالة وبنبي يقول لي قلالة وجاء للباقي العزيز العزة وبي يباهي حزبه العزة فرغني الكون الكريم الأكرم فلن أزال أبدا مكرما دفت الكريم واتاب للقراء وبمنازل هدى مع القرى له كتابي واتاب قلبي ولا سدى دف ولا ذا جلبي ليجلب دوا دفعت عني مهتد لي ولكت يا ذا المني ملكتني سرفتني تمليكا أحسن تصريف على ملوكا يقول لي كن فيكون منك ذولي بأمن قرديت عنك ملكتني القرآن والقلوم نفعت بالجهول والعليم سهت لي النفق بغير الضر وجهت لي الخير بغير الشر سهت لي المسنة المقررة هبلت مني ضرر المكررة هديتني بذكرك الحكيم وجدت لي بالأنفع التحكيم مرك تقبلت بقدرك العظيم في حق من أحتيت الضر النزيم سلمتني من كل شوء وبلاء فصرت مطلقا وغير قبلا وجهت لي إطلاع مالك ملك مسانيا عن الملوك والسلوك أويتني بالمصطفى إليك قلا وهبا أبدا لديك وجهت كلي للكريم والجميل وللودود ربي أن والعامل أكرمني الكريم نعم النافع
وهبذا النافع وهو رافع تسليم باخ وولي ولطيف على الذي كرمه بيتوف تسليم كاف غير ناف النوى أنفاء رافع على من رفقا بركة الباخ الولي لطيف على النبي المصطفى العطوف بركة الباخ الولي لطيف على النبي المصطفى العطوف بركة الباخ الولي لطيف على النبي المصطفى العطوف على الذي مني صلاة وسلام له من الله صلاة وسلام وجهت للمختار كل يوم هدم أمداء أذال لومي إلى النبي وجهت كل ليلي هدم أمداء أجل نيلي ردي أني من له قائدي ومنتي والفعل وهو قائدي دفت الذي قراي لي أتابا وقاد لي ما لم ير الأقطابا وجه لي ما لا يرى غيري مهجزة تبقى لأذن خيري إلي قاد الله في الدارين سينبي سيرني جاريني نفاني النافع نفعا فاقا وخدما أن يجي النفاقا أكرمني الكريم والمكرم بجاه من سماته المكرم لي قاد يمن المصطفى ما قادا بلا أذن مرتديا فانقادا لي قاد ما يكون لي سرورا ولي لا يواجه الغرورا هدية الإله والرسول لي التوجات والنلتسولي وجه لي ذو ليل والنهار غير ما بالاندهار لي يقود ملول أيام ما دون القيام والصيام لي يقود من له سور ما دون دور والتدقير لي يقود من له سنونا ما قاد بالمفروض والمسنونا هو الكريم نافع المكرم وعبد الخير الورى المكرم زبل أذى أني تواجه ليا بقدي القديم نعم خليا وجه لي ما لا يزال أبدا سرور كل مفلين معبدا فرحني كوني بلا أقدار في هذه الدار وتلك الدار ضيف الكريم والجميل والودود رب الورى وبي يكرم الجدود لله قد وجهت كل حمدي وحرما أذاقة وحمدي على النبي خير الورى خير صلاة وخير تسليم يبصر ملا زار لي كون رسول الله عليه خير الصلوات الله يقين قلبي بعد ربي والكتاب سرت قديمه وزغد الخطاب محمد خير جميع الكون وكان لي بالله خير الكون محمد خير جميع الكون وكان لي بالله خير كوني ودود كل أبدا بالود والتهمني عن درر وكدي ما أوتادني الأذى والضرر مني تابلت الخزان ضررا إلي أقبل جزاء الباقي ما جزاء فرقة السباخي كسبي توحيد ومدح لنبي علي تسليم غفور مسلبي اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك زمن نافع بنفق كل من تعلقا يا من هداني بنبي وأطلقا أسألك الجنة بالمختار لمن يلوذ بهذا الستار لوجهك الكريم قبلي كلما طلبته منك وكل علما لك خطابي موهنا بأني قل وقيب فائز بالمن هديتني هداية الهداة ولي قد منية السادات لا ينتلي بالمصطفى القلوب ولي بكن توصل المطلوبا يجود لي كن فيكون منك بما يسر قرديت عنك دفت الكريم وقراية طيب بجاه من سماته المطيب يقود للمختار واللال معا سهابي قرا يقين تما
على الذي رافقني في سيري صلاة باق لي يجود ميري على الذي رافقني في سيري صلاة باق لي يقود ميري اكتب لمن آذوي يا كريم مستحملا بي ثوابا لا يريم يا ربي يا خليل مريدين معا في اسمك الخزين وسملج معا ملك جميعهم نوسم بلا سين يدور والمساء يقبلا يغفر لكل من إلي مالا وأن يديه لا تذاذ مالا نفعتني فانبغي الغيالا يا من هوى الأمير والأقيالا كل بما يفوق كل ظني يا خير مهن مرغب بالمن مد سلاميك بغير ودي لما ما أن الأذاك الكدي مد سلاميك بغير ودي لما ما أن الأذاك الكدي بسم الإله اكفني الأقدار يا الله صفي البقاء به لي فيك يا الله بسم الإله اكفني الأقدار يا الله صفي البقاء به لي فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى من لقواد لي فيك يا الله واجهتك اليوم يا رحمن مرتديا فوزي بما شئت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاهي ضرا منك يا الله ملك يميني وخل بسول يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله حدثت سري يا قدوس مرتديا أني وأنك رديت دهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل يوم هو بنفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جنة بدر مع قدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمهيمن الإسعاد حد باسترائك ما حد بتسرا إلى الجنات يا الله أنت الحزيز الذي أبقي بعزتي خزا يقلد لي تكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل الغداب الذي اخترت يا الله كفيتني كل ذي كبري بلا كلف يا متكبر رد الكل يا الله يا خالق الخلق لق ما أشاء أبدا بالبشر والسمع والرضوان يا الله يا بارئ الخلق قل لي نفع دون أذى وخذ لي الأجر للجنات يا الله أنت المصور قد لي للنبي بشرا وصورا لي دون المكر يا الله غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لشهد بشكري يا هار يا الله غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لشهد بشكري يا غفار يا الله غفرت لي ربي أعدائي بلا سبب مني حمدتك يا هار يا الله وهبت لي منك سوء تنفاخ مسألتي فلاك شكري يا وهاب يا الله لخط أسمان لك يا من لو مري وخط لي رزق يا رزاق يا الله فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاح يا الله حلمت لي الخيب قد تاثرت منتبعا أنت العليم الذي خلمت يا الله حبت يا قامد الأسواء وانصرفت لخير نويك الأقدار يا الله بسطت يا باسط الأمال لي بردا فاشكر مبسطتي داريني يا الله قبضت يا قابض الأهداء لي ومدوا لخير نوي بخفض منك يا الله رفعت يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقباض بفضل منك يا الله أنت المعيذ الذي لازمت عزته كلا معاذا وخيبا فيك يا الله أنت المذل الذي زال لعزته الإنس والجن والشيطان يا الله أنت السميع الذي ناجيت زمنا وبالمسارات لي قد جرت يا الله أنت البشير الذي لي خاد جملة ما لي اخترت دنيا وأخرى منك يا الله
حكمت يا حكم الباخي بكوني الضار فوزي بما زيد في دنياك يا الله عدلت يا خل أعدائي بغير لقاء ولا درار ولي قد كنت يا الله أنت اللطيف الذي قد قلت لي عبدا لطفا عجيبا يزيد الفكر يا الله أنت الخبير الذي آينت خبرته وقلت لي منك علم الغيب يا الله أنت الكليم الذي زغزغت جملة من لم تردهم لي لغير دار يا الله أنت العظيم الذي بان عظامته لقلت فضلا عظيما منك يا الله أنت الغفور الذي لقلت مغفرة مع الغيوب رديت عنك يا الله أنت الشكور الذي كل لديك ردا ولي شكرت جميع يا الله أنت العلي الذي أعليتني أبدا بخير مكر ولي قللت يا الله أنت الكبير الذي بان كبارته لقد منك كبير الأجر يا الله أنت الخفيز الذي وجهت لي في أبد إلى سواي الغداء والدر يا الله أنت الخفيز الذي وجهت في أبد إلى سواي الغداء والدر يا الله أنت المقيت الذي قلت لي رادم بلا عذاب إلى الجنات يا الله أنت الخسيب الذي قد اكتفيت به عن الغداء والأذى والكد يا الله أنت الجليل الذي فاخت جلالته إلى سوانا الغداء دارين يا الله أنت الكريم الذي قد قلت لي كرما دنيا وأخرى ما تبشير يا الله أنت الرهيب الذي بانت صيانته كليتي أن سوى الرضوان يا الله أنت المجيب الذي قادت بغير عنا إجابة منك لي لاخترت يا الله وإنك الواسع الباقي ولي أبدا وسعت توسعة بالقدق يا الله أنت الحكيم الذي أطلقتني لسواك ما ساءني وما خوت سوء يا الله أنت الودود الذي قادت موادته لسرمد بردا والقرب يا الله أنت المجيد الذي بان مجادته وقلت لي منك مجدا فاخ يا الله وإنك الباعث المقي بلا قدر كفيتني جملة الأقدار يا الله أنت الشهيد الذي قاد سعادته لبسترائك مني ذاك يا الله يا قاقل قد بحق وامخو جملة ما لم تدلي مطلقا بالفضل يا الله أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفق والجلب يا ذا الخلق يا الله أنت القوي الذي قويتني بردا في السر والجار يا ذا الأمر يا الله أنت المتين الذي قد كنت لي بمنن ولا توجه للمكروه يا الله أنت الولي الذي لا أبتغي بدلا به ولي كنت بالتامين يا الله أنت الحميد الذي وجهت لي نعما بلا غرور وخير المكر يا الله يا موسي الخلق والأشياء جملتها كفيتني ضر ما أعطيت يا الله يا مبدئ الخلق يا من لا يواجه لي ما لا أحب رديت عنك يا الله مخيد أحمد خود قلت لي كرما في كل سار ويوم فيك يا الله مهي بخير حياة جت لي أبدا فلا كشور بسفو الخمر يا الله مميت قد سقط موتي للخدا ولهم مكاري سود في الدارين يا الله يا حي حمدي وشكر ما رداء من من يوس دون سود منك يا الله قيوم قد قلت لي ما كنت أرلبه بخير كسب إلى الجنات يا الله أوصلت لي واجد الأسمان دونانا لك الوجود الذي لي بان يا الله يا ماجد الغني الدارين مقتنيا بخير كبر وخنب ربي يا الله يا واحد الغني الدارين منفردا مع المنى بعزيز منك يا الله لك الدجاء بما لاختراع سمدي بسر لجملة من أحببت يا الله أرديت يا قادر المخذول مندفعا إلى سوانا لك تحميد يا الله أرديت يا قادر المخذول مندفعا إلى سوانا لك تحميد يا الله رزقتني الخجلتين أنت مقتدر مع الجوار وثور فيك يا الله
أنت المقدم قدمني خنا وغدا على كثير من الأخيار يا الله أنت المؤخر أصبت الغدا ومدوا إلى سوانا مع الخزيان يا الله وإنك الأول اجعلني خنا وغدا في سابحين بفضل منك يا الله يا آخر اجعلني الدار نزار تب وصفي خمري إلى الجنات يا الله يا ظاهر الدنيا المامول متديا أني وأذكر به القرآن يا الله يا باطن ارزقني الأثار ذا منن وجل فؤادي صرف ذكري يا الله هب لي بفضلك يا ولي مواصلتي خير البرايا وليت يا الله وإنك المتعالي سوعدا كمان إلى سوى قد در الدهر يا الله وسوى مالي وأتي دون مفسدة ولستجب دعوتي يا بر يا الله علي تبت ما ذنب جملته تات كل يا تواب يا الله أنت الذي من يدا الإسلام منتعم ولنتعبد بما لاخترت يا الله أنت الحفو الذي أنعوت بلا إبقاء خيب غديت الكل يا الله أنت الرؤوف الذي آيات رافته ولا توجه للأعداء يا الله يا مالك الملك لي وسط دون جوان في الملك والملكوت دهر يا الله يا مالك الملك لي وسط دون جوان في الملك والملكوت دهر يا الله يا مالك الملك لي وسط دون جوان في الملك والملكوت دهر يا الله يا ذا الجلال وذا الإكرام حبلي ما لاخترت دنيا وأخرى منك يا الله قل لي يا مسيت المطلوب قيس أورا قلا وهبا مع رضواني يا الله يا جامع مالي الأراد مردنيا أني بكونك لي في الجمع يا الله أنت الغني الذي لا ينتمي غرض إليك أبلي ما أحتاج يا الله أغنيتني إنك المغني بلا سبب فسرمدا ليكن بالفضل يا الله أغنيتني إنك المغني المنى الكرامة كفيتني جملة الأعداء يا الله منعت يا مانع الأسواء من قبلي ولا تواجه لي ما ساء يا الله منعت يا دار مني در في أبد ولا تواجه للإرار يا الله لقلت في كل شيء نقض ذي كرم يا نافيا لذوي الإيمان يا الله نوت يا نور كل سافيا أبدا كفيتني ظلم الأسياء يا الله قد قلت لي منك يا هدي هداية من قد ساقب المصطفى المختار يا الله أنت البديع الذي بانت بدائعه قلت البدائع لي بالهجر يا الله لسافي خمري يا باخي بخير ردا ولتبقيني بكتاب الله يا الله لهت جملة ما لتت من منن وراثة وارث الأموات يا الله أنت الرشيد الذي قد قلت لي رصدا في كل شيء ما تفسير يا الله أنت الصبور الذي وجهت لي ثمنا وأتبعت بما آباء يا الله أنت الصبور الذي وجهت لي ثمنا وأتبعت بما آباء يا الله من ظنني خير القديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى من ظنني خير القديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى من ظنني خير القديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى من ظنني خير القديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى من ظن أنه يكون أبدا يديه بالذي كهدمة بدا فأروا الدلال والإدلال ينخاد لي من غبه الخلال مدقت قبل لدى لبر ولي مرن وانا أنمي لي كل ولي
مدعت مرن لدى ما ينبى ما عيوبي وكف ذنبا مدعت عند أناس قلوى مرن كواني الهدى والبلوى مني إلي خدمة قد لازمت روضته إلى الخيام عزمت ردياني سبتو جيلاني علي رضوان الذي أغلاني ردياني سبتو أبو الحسن علي رضوان يخلد الحسن ردياني سبتو تيجاني علي رضوان مبيد الجاني ردياني الخلفاء الأربعة استورد المقربين المتبعة من لم يكن أني يرضى فالكريم استورد المقربين المتبعة من لم يكن أني يرضى فالكريم ردياني رضا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدا أنجزا صلاة من كرامه يلقاني الذي دون المراء الخاني لم يبدو مثل المصطفى محمدي سرا وجهرا في برايا صمدي لم يبدو مثل المصطفى محمدي سرا وجهرا في برايا صمدي مدلنا الإسلام والقرى مقا وبنسيقة لكل سما يقود بالزائر والباطل من أتوا لله في كل زمن خدمته عن الغيوب أثبات والاستقامة وشفوا وعبات لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا روسا قل قدما خفوا كل رقبا من خستغار الخر كل من خبا محمد مثاله لم ياتي فيما مدى وابدا لا ياتي ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد له سيادة له البراء يوم ألست ولد الشفاعة هو النبي ورسول والخليل وهو الخبيب والإمام والدليل براء البديع من خير جمال وسانه القدوس عن خير كمال كون النبي المنتخى محمدي خير الورى المختار عند سمدي كون النبي المنتخى محمدي خير الورى المختار عند سمدي يسر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسير ولا اللحين لسواي مدبرا بما على ذري يدوم دبرا ما توجه المكاري ليا باخ خباب بذكره وهو ليا أنخرديت وهو النرادي بلا مكاريا ولا أمرادي رد لخير جهة الشيطانا من طيب الممر والأوتانا فر لخير جهة اللعين يسوع لخيرنا المعين هديتي من الإله ونبي كليتي سفر وسفرت نبي توفيق هاد هادو الإلهام هدب ديالي ما لهن بهام بدل لي اليوم برب الغيب آذني ممن خلوا وخيب لا يتوجه لنحو مرقب أني مان مكاره وتعب سعادتي بخير محو الكتبات وكوني الخبدا خديم قد سبات شكر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير شكر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير كفيت كل ضرر يالله
بسر لا إله إلا الله كفيت كل ضرر يالله بسر لا إله إلا الله هب لي مرادي كما أخواه بسر لا إله إلا الله يسر لي القدرة كما أخواه بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله صلاة مني بسلام الله بسر لا إله إلا الله صلاة مني بسلام الله بسر لا إله إلا الله يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا وجه لنا زوات دين فائقات ولتكفنا خداما والبائقات وبيننا وفرما الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا فينا وأصلح أمرنا يا مصيبا بخير رد درنا لنستجب يا خالق الكبار وجملة الزخار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم لما الصالح يا خديم اغدي جميعنا الصراط المستقيم وبسعين كلنا بلا سقيم لك خطابي يا قريب يا مجيب يا من به لا ثمني غير عجيب هب لي ولي الذين قد تعلموا بيا خدا به لخير نطلق إياك نعبد ونستعين فإنك المحبود والمعين دللتنا بك عليك يا رقيب يا من بي ينول كل نعيب يا ذا الصراط المستقيم قبلنا خدا بي يهبطنا من قبلنا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي هذا وإني اليوم ذو توسلي لو بأسماء ذوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل بي نسمي هذا يا كريم وهب لمن بي يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم ليغفر ذنوبي واكفني رجيما وكن بموسى وبجعيسى واخيني دنيا واخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا قد ساقب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والدي سبتين هب لي في الدنيا يا مخورايا أنور والغلو والمزايا بحق التلقة وبزبيري وحق زهد النجني من ديري وبسعيد ومن عوف النجني
من كل ما أخاف من فتني وبأبي عبيدة ما يفيد إلى جنابي واكفي أني ما يبيد بحق عبد الله نجل العمي أيها الذين الحباش كسر علمي بحق عبد الله نجل أمرا أنك في دأبا ما يجر دررا وبابن مسعود وجاه بن سلام هن البلاء والدر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وحمزة أنك في كل باس بحرمة القسن والحسين جلي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم تائري صف الزوائر يا مهدمائري بحرمة الطيب إبراهيم عدم علي البشر والتكريم بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني لقبسي وبالرقية وزينب اكفني أترد والحجاب كل زمن وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني نخم بأوشم عامر وهرمي وحق مسروق تقبل كلمي وبربيه وبجاه الأسود قبل استقامة وحوم أودي بآمر من عابدي الرحمن وبهبي مسلامة الخولاني جلي بالقرآن والسعادة والخلم والعمل والعبادة بالحسن البشير قبلي وراق والانسلاح من هوايا والبداق وبهبي قريرة وببلال وبسعيب ربي جدلي بنوال وطاقة غبل واشفني من دائي سرا وجهرا بأبي دردائي بحرمة المقدار ثم قالدي وبزبير أولني مقاصدي وبحمير المؤمنين عمرا هني مكرا وشاغا وغررا بحق قائد المجاهدين علي الذي آن دينا بحق سيد وبحق غرا زني تماشكا بوسقا قرا بحرمة القاسم ثم خارجا زني خوى المتبى منايجا وبأبي بكر وعبد الله زني فنلا مالو تناي وبسليمان هني كيد العين وكيد عيري وكل يا معين بأمنا خديجة قبل العمل في الهلم والأدب ربي والعمل بأمنا عائشة غنيما يدورني في الأرضين والسماء بأمنا حفصة خل بين بات وبين ما يجر سوءا ونكر بأمنا زينب زين ماذر مني وما بتن وجلني وزار بمالك وشافي وعبي حنيفة وأحمد لسجبي بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل هب لي نعما ونفي يجعل مثل غيظ كرما بجاه إسرافيل عمل اسما ولتكفني أحوال يوم الغمّة بجاه أسرائيل كن يا جميل طول حياتي وكذا بخدر عيل وجل توسلي لمن يدعو بي سعادة الدارين واغفر لي بي وليجود وللذي داني
لنظمه بالأمن والرضوان ولي يجود ولي الذي داني لنظمه بالأمن والرضوان وبسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والغضاب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وصليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب النجبي واغفر لوالدي واغفر لجميع آلي وجملة أصحابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها وحق عن سعادتي يا ربي يا والتف بنا وحونا وكن لنا وهب لنا خذ الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي واهد بي حاجة كل مسلمين سبحان ربك رب العزة